لماذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب القطط؟ قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. القطط في الإسلام تعتبر حيوانات طاهرة، وكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحبها. يشار إلى القطط بالطوافين، وكان يسمح بتربيتها والتعامل معها في المنازل. في حديث لسيدنا أنس بن مالك قال النبي: الهر من متاع البيت، لن يقذر شيئا ولن ينجسه. حب القطط يعتبر إشارة إلى الإيمان،